Yo yo azul fellawen، واش راكم خاوتنا؟ ان شاء الله تكونوا بخير. الف مليار نعمه. كما العادة راكم تشوفوا رانا لهنا في Saint-Tropez، راح نصور لكم هذه المدينه، راح تعجبكم بزاف. راح نديروا واحد excursion هكذا، نديروا promenade كما يقولوا، راح نمشوا حتى نطلعوا حتى لواحد الجبل، نوريكم كاع la vue من الفوق، نصورها لكم من الفوق. ومن هيك عندنا فريجيس وسان رافائيل. خلوني تشوفوا نوريكم من هنا. اوبا، راكم تشوفوا من العكس تاعي عندي فريجيس وسان رافائيل، راح نزيدو نصوروه لكم عن قريب عن قريب. انا راني م préparé باش ندخلوا ن visiter و هذه المدينه، ان شاء الله راح تعجبكم. انتم راكم واجدين، ما تنساوش هنا كما العادة بال like وال commentaire و partagez مع كاع اصحابكم. يلا خلونا نبداو. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yop، راكم شفتوا وين خرجتكم هنا خاوتي؟ خرجتكم في هاد la gendarmerie. عباكم شنو هي؟ هنا وين كانوا يصوروا الفيلم هذاك تاع Louis de Funès بكري زمان يا رحمن. على بالي كاين بزاف ناس منكم يعرفوا هذيك، كاين la gendarmerie تاع Saint-Tropez وكاين تاع نيويورك وكاع. مالا هنا كاين كانوا يصوروه، رجعوه متحف ولا musée. دوكا خلوني ندخلكم لداخل نشوفوه. وكاين واحد العبد الله هنا راه يشبه له، شوفوا هاوليك عم الناس كاع عم يشدوا تصور معاه، كنت تشوفوا فيه هنايا. هاو Louis de Funès، على بالي عرفتوه. هاوليك Louis de Funès خاوتي، هذا هو كنت تشوفوا فيه. هاو هاو صح، هذا عنده شعر والاخر ما كانش عنده شعر. او كاين هنا الغاشي باش ندخلوا، ما على باليش، نعاودوا نولوا بالك من بعد ولا تكون خير. مرحبا بكم في le cœur de Saint-Tropez خاوتي. راكم تشوفوا هذا هنا وين كاين كاع les yachts، هنا وين كاين كاع les restaurants، les night life، واش ثاني كاين كاع ال jewelry، كاين ال finance، كاين كاع الامور هاد l'immobilier. يعني هذا هو الشارع الرئيسي كيما نقول لكم. هاي والله هذا هو هامليك. هنا كاين كيما راكم تشوفوا لهنا les dessinateurs كاع راهم يصوروا، كاين اللي يصوروا لكم وجوهكم، كاين اللي يصوروا les villes، المدن هذه تاع المدينة هذه تاع Saint-Tropez. هنا موراي كاين واحد المتحف، دوك نزيد نصوره لكم، نصور لكم غير الدخلة تاع المتحف هذايا. هنا كانت العام اللي فات كانت واحد statue واحد اخر كاع ماشي هذايا. هنا كاين ال musée كيما قلت لكم. انا نزيد نكملها شوية لقدام، نزيد ندخلكم للعمق كاع حتى وين نوصلوا للفوق كاع خاوتي. حاولك ال symbole تاع Saint-Tropez هذا هو، راكم تشوفوا هذا هو. يلا هذا هو ال port تاع Saint-Tropez خاوتي. قولوا لي ما يعرفش ال port تاع Saint-Tropez، si tu connais pas le port de Saint-Tropez tu connais pas Saint-Tropez. يعني اللي ما يعرفش الميناء تاع Saint-Tropez ما يعرفش Saint-Tropez. هاوليك انا واصلين حتى هذاك ال symbole اللي حكيت لكم عليه. راكم تشوفوا الساعة تاعو راهي تبان، مانيش حاب ندير لكم ال zoom. هاو هذا هو. هاي اوبا الغاشية، كاين الغاشي اليوم، مازلنا في ال vacances. نقول لكم واش رانا اليوم 28 اوت، 28 اوت، هذا en direct نديره لكم اليوم ان شاء الله على الحي. اوه مع the big brand هكذايا، الماركات العالمية. وهامليك les yachts هذوما، les yachts كبار كاع جايين من مختلف العالم كاع، من هونغ كونغ، من الامارات، من كاع العالم. كل واحد واش داير علم تاعو. هاوليك هذا داير علم تاع الطليان، هذا علم تاع هونغ كونغ، الاخر تاع بريطانيا. وهنا كاين واحد، ما كانش aéroport، كاين واحد الحاجة صغيرة برك اسمها hélicoptère، hélipuerto يسموه، héliport. خاوتي هذا وين قضيت على la crème تاعي Toblerone. دخلوا على الانستغرام تاعي رايحين تشوفوها، رايحين تشوفوا درت لكم ال Insta moment لتما، ما كنتش حابب نديرو في الفيديو لهنايا. دخلوا عليه لتما على ال Insta moment راح تشوفوه وراح يعجبكم. تعرفوا الانستغرام تاعي ولا ما تعرفوش؟ اللي ما يعرفوش كاع راني حاطه لكم من تحت في ال description. 350 كيما العادة خاوتي. 350 360 درجه. هاي لي خاوتي، واحد يدير la promenade على الهواء الطلق، كما راكم تشوفوا واحد يمشي غير على الهواء الطلق. أوه. شوفوا هذا البابور هذا تاع les هولندي ولا سويد ولا ما باش تعمل. Impressionnant. هيا وقالت لهم انا بالموسيقى قدام الكافيتيريات هذوما. انا قريب نوصلوا ليك خاوتي، بدينا نقربوا. الله يمشي. هذيك هي رايحة لواحد ال village، انا معمرين les villages، انا كاين بوابر خاوتي يروحوا من village ل village، وما نصور لكم واحد القرية واحدة اخرى، واحد ال village واحد اخر ولا حومه ولا كل واحد يسمع كيما يحب. هذه القهوة اللي هنايا مليانة كيما راكم تشوفوا، لان الناس تستجمم، الاستجمام بالشمس، كاين بزاف الشمس على بالكم، c'est pas donné à tout le monde، ما الناس تحب تستجمم. وقريب ان شاء الله خلوني نقلب الكاميرا ونهضر معاكم. وهكذا هادو les derniers jours تاوعي لهنايا كيما راكم تشوفوا، قريب نكونوا في الرباط. الرباط دولتشي دولتشي قريب كيما قلت لكم نكونوا في الرباط وكازابلانكا والدار البيضاء، هذيك نزيدو نصوروها لكم. تما ثاني كاين امور شابين بزاف راح نشوفوهم، راح نستكشفوهم انا وياكم ان شاء الله تعجبكم. برك تما في الرباط عندي واحد صحابي تما، عندي واحد الزملاء عرفتهم في اسبانيا. Bonjour madame. عرفتهم من تما، مالا راح تعجبكم l'aventure ان شاء الله. ما باش برك، واذا راح تكونوا préparés كما يقولوا. عليك هذه هي la pointe تاع Saint-Tropez خاوتي، تعرفوا la pointe ولا ما تعرفوهاش؟ على بالي بلي كاين بزاف ناس ما يعرفوش la pointe، جاية في Alger، جاية في Alger كنا نعومو فيها كي كنا صغار، جاية هكذايا تشوفوا les rochers كاع. وهاو تشوتشو مالح، اكدوا لي على تشوتشو مالح. اوبا He's down there with us as well. 76. Deux cafés gourmands avec des expressos. Classique, vous allez voir. Oh, ça va. يوبو، رانا وصلنا لهنا خاوتي، جبناها الفوق. رانا وصلنا لهاد ماهوش يبان ال phare هذا، دوك نزيد نصوره لكم، la cloche يسموها. خلوني نقلب الكاميرا ونزيد نحكي لكم عليها شويه. هاي اللي كان نطلع لكم شوية هكذا باش تشوفوها خوتي. على بالكم باللي هذه تاع l'église catholique، على بالكم وقتاش بداو يبنوها؟ هذا اللي راكم تشوفوا فيه دركا بداو يبنوه في 1056 وكملوا في 1784، قعدوا قريب 700 سنة باش بناو هذه خاوتي. علاش راني نقول لكم باللي يسموها l'église هذه تاع Notre-Dame d'Assomption في Saint-Tropez؟ علاش قلت لكم مشهورة بزاف؟ شوفوا هاد التمثال هذا عنده musée تحت، لازم نزيد نصوره لكم تاني تحت. خلينا نوصلوا ليه تحت، يلا. حنا جينا من تحت، هاوليك ال quatre chemins لهنايا. الفيديو هذه عباكم واني حاب نكملها لكم، راني حاب نكملها لكم الفوق كاع. وين قلت لكم مع الاول كيما بدينا راح تكون واحد la vue شابه بزاف على كاع la ville تاع Saint-Tropez، راح تكون شابه شابه شابه، راح تعجبكم. رانا مازال نزيد نطلعوا كاع هذوك الدروج اللي راكم تشوفوا فيهم هيكا، كاين واحد الدروج هاملك les cartes postales لهنايا Saint-Tropez. القفه هذيك تاع باش كيفاش يسموها، تاع الخبز ولا القفه تاع كيما هذاك الصامبريرو اللي نديروه في الجزائر. اصبروا نعت لكم برك. راكم تشوفوا هاد الدروج هذوما هاملك، هذو هما اللي حنطلعهم انايا حتى الفوق. غير نطلع الفوق نحكم لكم البانوراما من الفوق وراح تزهوا به خاوتي. يلا شوفوا هذه خاوتي، هذه تاع الماء، شوفوا كيفاش يخرج الماء. اذا تشارجيها باش يخرج الماء. بسم الله. نخليكم مع هاد البانوراما، يخلص الفيديو لهنا. نقول لكم تهلاو في روحكم، نحبكم كاع كيما راكم. ان شاء الله الفيديو الجاي راح تكون في بلاصة واحدة اخرى، راح تكون top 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 كيما هذه، راح تكون قريبه من هنايا. ممكن نكونوا في Cassis، ممكن نكونوا في Saint-Raphaël، Fréjus، ما على باليش. اوه قلبي خرج. واحد طلعه هكذا جرامبيت، طلعت خليكم مع هاد la vue خاوتي. السلام عليكم.